البنات، اليوم راح نهضر لكم على الشوكولا اللي راهي دايرة ضجه كبيرة في اوروبا، فرنسا خصوصا، وفي اوروبا عموما، وحتى يعني في البلدان العربية راهي بدات توسي. هذا الشوكولا ça fait des années qu'elle existe، بصح ça fait quelques années، مش pas dire ça fait des années، ça fait quelques années qu'elle existe. بصح السنة كيهبطوا الزماقره للجزائر داروا بها ضجه كبيرة كبيره، يعني ما عندي ما لكم، حتى ما كاش في الاسواق، ما كاش، راهي en rupture de stock partout، و tellement فيها بزاف، لا عندها بزاف la demande، عليها بزاف la demande، راهم طلعوا les prix تاعها لواحد الاسعار يعني خياليه، راهي فاتت حتى les chocolats اللي كانوا طالعين et tout، بدون ذكر les marques. mais vraiment كي نقول لكم هذا الشوكولا الجزائرية راهي دايرة يعني c'est fierté لينا حنا الجزائريين que un produit تاعنا تاع بلادنا طلع وراه داير رواج هكايا، و tout كامل sur les réseaux sociaux كاع راهم يهضروا عليهم، وكامل les célébrités راهم يهضروا عليهم، كيما راكم رايحين تشوفوا في la vidéo راح ندير لكم. حتى في les télés françaises هضروا عليهم، حتى في comment s'appelle، في les télés، في les journaux françaises كاع هضروا عليهم، راهم دايرين فيهم هذه المؤثرات، يعني المؤثرات تاع les étrangers، تاع فرنسا، تاع l'Europe، en Amérique، كاع راهم يهضروا عليها. كنت درت لكم فيديو وقتها، يعني c'était، والله c'était la première fois اللي ندوقها معاكم. la dernière fois انا je suis pas trop chocolat، نبغي ناكل هكا برك شوكولا، نبغي ناكل برك حبات هكا، mais هاد les chocolats à tartiner j'aime pas trop. mais والله رضيت معاكم انا بنات. شوفوا، ما عندي ما نقول لكم، 750 غرام كملوها في نهارها. واليوم جيت ن partager معاكم هذه البنات باش ندوقها. كاين فيها plusieurs goûts، mais bon، على حساب واش قريت واش شفت sur les réseaux sociaux، يعني الشركة تاع المرجان، كما قلت لكم البنات، يعني الشركة تاع المرجان راهي نفات بلي هي اللي راهي طلعت les prix تاعها. donc نحط لكم الاخر تاعهم هنايا. نفات بلي هي اللي طلعت les prix تاعها، قالت لهم les prix تاعي انا j'ai pas touché mes prix، c'est les commerçants اللي راهم يزيدوا، كي لقاو عليها بزاف الطلب راهم ي profiter ويزيدوا. دوك حنايا كما يقول لك زعما كاع حنا بالنسبة لينا ça va les prix كي تطلع هكا كي tout ça va، mais بصح في الجزائر كي تزيدوا لهم les prix، وعلاه مساكن، خلوهم ياكلوا خلوهم. هاي لي في هذه la deuxième، هذه ذابت شوية على ال voyage. هذه قلت لكم déjà ذقتها، هذه يعني c'est une tuerie، ما عندي ما نقول لكم، c'est une tuerie franchement. كي ديريها في les gâteaux، كي ديريها في les gâteaux et tout، franchement elle est magnifique. نطوقو هذه ذاك la dernière fois تاع crunchy، je sais pas quoi، شي واش فيها لداخل، je sais pas، mais elle était magnifique. نطوقو هذه chocolat noir. Franchement les filles، le goût تاعها magnifique والله العظيم. Vive منتوج بلادي او vive les بليديان. Franchement ما عندي ما نقول، il faut pas quand même exagérer، ما لازمش ناكل بزاف sinon. كاين هذه ثاني، هذا le goût، كاين plusieurs goûts. L'essentiel انا ما جبتش بزاف، هذا ثلاثة ولا جابوهم لي، merci beaucoup. هادو جابوهم والله ما هنا اللي جبتهم، mais هادو انا جبتها. C'est vraiment c'est magnifique، هايلين البنات والله العظيم. يعني pour يعني ما كل الجزائريين راهم fiers من هذا le chocolat اللي راهي دارت ضجه في tout، قلت لكم les réseaux sociaux كاع يهضروا عليهم. والله je suis choquée، اي وحده تعيط هذاك النهار جاو حباباتي هنايا، قالت لي ما جبتيش comme par hasard هذيك الشوكولا ندوقوها. كي قلت لكم البنات جاو حباباتي ذاك النهار يشوفوني، ما راكوش ماشي كي راني هكا، راني مليحة، راني دايرة الفيلتر، درت ال filtre parce que راني في حاله ما عندي ما تشوفوا. Déjà شوفوا شحال راه كاع زيت عندي، شحال ما غسلتوش، مزيت تزيت لي كامل، je suis malade. قلت ندير لكم la vidéo، يعني كي راكم تشوفوا هكا ما تقولوش ولا راهي هايلة الله يبارك، non، c'est ال filtre اللي دار لي هكايا. كون نحي الفلتر ما عندكم ما تشوفوا راني ميته. قلت لكم جاو حباباتي، c'est des Françaises، جاو la dernière fois يشوفوني وقالوا لي est-ce que جبتي هاد الشوكولا، راهم كاع يهضروا عليها، ما لقيناهاش حنايا هنايا. عطيت لهم ذاقوها، عندهم الشكرو. En fait كاينين des produits ملاح في بلادنا وحنا عم بالنا ما كاش، ولا كاينين بزاف des produits، يعني ما شاء الله. ماشي اي سلعه تجي من الخارج تكون احسن من ال produit تاع بلادنا، il faut qu'on comprend ça. والله العظيم انا جبت واحد، دوك ندير لكم ان شاء الله la prochaine fois sur une vidéo على واحد le shampoing. جبتها من البلاد، بنتي غسلت بها شعرها، قالت لي maman elle est mieux que shampoing تاعنا. Pourtant انا نشري كامل، نشري toujours des shampoings زعما professionnels، شعري راه مدقدق كاع من les mèches، نشري toujours des shampoings professionnels et tout، يعني نشري حاجة مليحة autant que الشعر ونستعملها. وعلى بالكم je suis coiffeuse، je suis obligée، ماشي je suis obligée، يعني من المستحسن نشري quand même des produits bien، ونعرف les produits ملاح و les produits ماشي ملاح. Mais والله كاين des produits في بلادنا ما شاء الله، كاين des shampoings. انا حنبدا نغسل بهذا الشامبوان تاع البلاد، انايا مازال ما غسلتش بها، حنبدا نغسل بها نسييها. L'essentiel انا بنتي سياتها sur des cheveux naturels، magnifique، elle est trop bien. حنسييها انا sur mes cheveux ونقول لكم عليها ان شاء الله. و j'ai essayé aussi، كاين واحد le soin راهو داير ضجه كبيرة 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 في les réseaux sociaux aussi، كيما راهي دايرتها المرجان. واحد le soin راني رايحة نحط لكم ان شاء الله، الي غسلت به والي نغسلوا بهم هما شعرهم يعني مليح، mais كي داروا به vraiment شعر، قلت لكم البنات franchement شعرهم ولا مسرسب هايل خفيف et tout. انا رايحة نسييه على شعري باذن الله ولا قدرت، parce que لازم تخليه un petit moment في الشعر، نسييه ونقول لكم. L'essentiel بناتي سياوه، كي نقول لكم شعرهم ما شاء الله. C'est vrai un petit peu cher، mais كي تشري حاجة ليك ولشعرك، كي تقومي بشعرك وتقومي بجمالك، المراة كما يقول لك جمال، نصف جمال المراة شعرها، صافي لازم الواحد يستعمل des produits adaptés للشعر ويسقموا الشعر. انا رايحة نسييه لكم باذن الله ونقول لكم. يعني شت عليه، هضر عليه بزاف، قلت لا je le commande، je l'essaye ونرجع لكم. اما نخليكم البنات parce que عندي rendez-vous، نستنى اليسون تكمل تلبس، عندي mon rendez-vous médical. بلا ما ننسى لي في ثاني، شكرا كاع اللي سقساو عليا، والله العظيم غير les messages كاينين حتى لي ما قدرتش نرجع لهم. J'ai essayé de répondre sur tous les messages كامل، سيت كاع نرجع لهم. نقول لكم يعطيكم الصحة اللي سقسيتو عليا، الحمد لله. يعني même si je suis fatiguée وكامل راني في حاله ما عندي ما نقول لكم، mais نقولوا دائما الحمد لله. راني قلت لكم راني دايرة الفيلتر كنحيه، تقولوا مسكينه كيش راهي. الله يخلي هذا اللي دار لنا الفيلتر، والله العظيم يعني كي نشوف روحي هكذا نقول يا، ونشوف روحي في المراية الوجه الحقيقي نقول الحمد لله كي كاين le filtre. Allez les filles، نقول لكم في فيديو جديد ان شاء الله، وتهلاو في روحتكم. Un gros bisou.